التريه ديال inox cristal ديال العصفر، جبنا لكم احسن qualité باحسن ثمن كاين في المغرب. ليم ديكو جبت لكم التشكيلة الرائعة ديال التريات اللي كتبدا من 30 سنتيم حتى 60 سنتيم، سبعة طبقات ديال ال inox، ماشي خمسة ماشي اربعه. بالنسبة للكريستال ديال العصفور ماشي demi cristal. التريات كاملين كيجيو فيهم بلاصة البولات ثلاثة الشعلات ديال ال LED معاهم ال télécommande. ال télécommande تحكم في الشعلات، الشعلة الاولى، الشعلة الثانية والشعله الثالثه، وكتحكم حتى في الشعلات ديال البولات. الا كان عندك شي صالون صغير، غنقترح التريه ديال 30 سنتيم فيها ثلاثة طبقات ديال الكريستال، ثلاثة البلايص بلاصة البوله ثلاثه، الثمن ديالها يبقى غير 450 درهم. اما اللي كان عندك شي صالون متوسط، تريه ديال 40 سنتيم، اربعة طبقات ديال الكريستال، بلاصة البولات اربعه، يبقى الثمن ديالها فقط 650 درهم. اما اللي كان عندك شي صالون كبير، تريه ديال 50 سنتيم، خمسة طبقات ديال الكريستال، بلاصة البولات 8، الثمن ديالها غيبقى غير 850 درهم. اما اللي كان عندك شي صالون هماوي، تريه ديال 60 سنتيم، ست طبقات ديال الكريستال، بلاصة البوله 10، الثمن ديالها غيبقى غير 1150 درهم. الا بغيتي دوز la commande ديالك من خلال رقم الواتساب ديالنا، بالنسبة للتوصيل راه فابور، توصلك قلبها عاد خلص. مرحبا بكم عند ليم ديكو. لوم ديكو.